كنت بحب اكتشف حاجات، يعني بحب مثلا افتح الفيديو اشوف جواه في ايه. مرة حاولت اعمل طرزان، مرة حاولت اعمل فرافير بالعجلة على سور الحضانة. على طول لوحدي كده. مامي جت قالت لي ايه رأيك اتجوز فلان الفلاني، قالت لي اسمين، اتجوز فلان ولا فلان. فانا قلت لها اتجوزي واي عشان اكس انا بخاف منه، بحس انه مش بيحبني. قالت لي ان جدتي مامة بابايا عايزاني اقعد معاها شويه، ورجعت لقيت مامي متجوزه اكس ده وبيفرجوني على شريط الفيديو. فاكره كويس قوي ان انا حسيت يعني باحساس وحش قوي. لما كبرت فهمت ان هو زي ما يكون خيانه. في مرة من المرات كان هو ومامي نازلين، فقبل ما ينزل اداني مثلا 5 experiments وهو لما هيجي هيسمعهم لي. ف 5 experiments دي كانت كتير بالنسبة للطفلة يعني، وانا كنت خلاص عايزة انام. ففاكرة انا كلمتهم قلت له ممكن اسمعهم لك في التليفون، انا كنت هقراهم من الكتاب. فقال لي لا. قلت له انا عايزة انام وتعبانة وكده. قال لي لا، اقعدي ذاكري ولما اجي اسمعهم لك، ولو لقيتك نمتي هضربك. وانا كنت بتضرب ضرب مبرح، يعني ممكن بالخرطوم بالخرزانة. فانا يوميها كنت خايفة قوي، ما كنتش عارفة اذاكر ولا اركز ومش قادرة افضل صاحية. ودخلت فتحت التلاجة واخدت كل الادوية اللي في التلاجة، يعني قلت يا اما هتضرب واتوجع يا اما اموت، فاموت احسن. وهم رجعوا بقى لقوني يعني مغمى عليا وكده وودوني المستشفى. ضفاير في الهوا طايرة ترسم للسحاب سكة، تلمس كفوف السما وفي الخيال حيرة، توقف عقارب قلبي كل ما ذلك غاب، أتوه بين الوجوه أدوق كل باب، ذرة في هوا صحراء بلاها ليل شقت عتمته صخرة. وانا فاكره كويس قوي ان في يوم قررت ان انا مادام انا كده كده بتضرب وانا ما بعملش حاجه غلط، يبقى انا هعمل حاجه غلط. وهنا ابتديت اتمرد في حياتي وارجع متاخر واتضرب في المدرسه. مثلا لو في اصحاب مامي مش عايزاني ابقى صاحبتهم هبقى صاحبتهم. ماليش حد، هو انا وانا، فانا اللي لازم احمي نفسي. ولقيت شايفه لو ربنا موجود فهو مش عادل، ولو مش موجود خلاص مديني مش حباني ومش عايزاني وحطت ناس في حياتي بتضرني، ف انا مش بحب. قلبي يثور كل الأراضي بور، لو انت إله محب ليه سبت الوحوش تنهش قلوب من نور. ما كنتش عايزة اعيش اصلا، يعني كنت عايزة اخدر مشاعري كلها، عايزة اهرب من الحياة نفسها. جربت الانتحار ما متش، مفيش حاجة تانية بتسكن مشاعري، فانا هاخد الحاجات دي يعني. الاول كل فين وفين، وبعد كده كل يوم كل يوم، يعني قعدت سنين كده. وبعدين ابتديت احس ان انا مش قادرة استحمل
نفسي كده ولا الحياة دي. انا فاكرة في مرة يعني اخدت جرعة كبيرة قوي، وكنت حاسة ان انا بموت، لو انا مبسوطة وقاعدة على السرير ويلا مستنية بقى روحي تطلع يعني. وبعدين فجأة جه في دماغي اللي هو طب لو في ربنا، وقعدت اعيط وقعدت ادعي ساعتها يا رب لو انت موجود اديني فرصة تانية. انا كنت واخدة مخدر قوي، مستحيل انام، ما ينفعش انام وانا واخداه. فابتديت احس ان انا بهدى ونمت زي الاطفال. صحيت تاني يوم حاسة اللي هو ايه ده، ربنا موجود، طب هجرب اقرب لربنا. بعدت عن كل الناس اللي بتاخد مخدرات، بيسكلي بعدت عن كل الناس اللي اعرفها، وبقيت بحس ان انا بشوف ربنا كل يوم في حاجات بقى اللي هو مثلا بعديها بيومين كده الاقي نفسي وانا بنام دماغي بتفكر في الاسئله الوجوديه دي، حاجات اسئله ما عنديش رد ليها وكنت بخاف قوي. فلاقي في صوت كده بيقول لي ايه، خدي كتاب من اللي جنبك الهي نفسك باي حاجه اقريه يعني. واتفتح على سوره اسمها الرحمن، ودي كانت اول مره في حياتي اقرا السوره دي، لغايه اللي هو وباي الاء ربكما تكذبان. فاي سيرشت معنى الاء، ساينز، علامات. فانتوا ازاي باي الاء ربكما تكذبان؟ ما كنتش فاهمه وانت بترد عليا انا ده انا يعني انا لا شيء، انا عملت حاجات كتير وحشه وقلت ان انت مش موجود، فانت بترد عليا دلوقتي وكنتش قادره اصدق يعني. فحبيته اكتر. الموضوع كان سحر، سحر ادمنته بدل المخدرات، وهو طبعا مش بدل، هو احلى بكتير. صديقة ليا كانت قاعدة معايا في البيت، كان عندها صديقة كانت جت تبات معاها كام يوم، هي كانت كمان بتشرب مخدرات، فكانت بتشرب في البيت. فايه ده انتي كنتي بتشربي؟ طب تعالي، طب نقعد مع بعض، طب مش عارفة ايه، زن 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 كل يوم. هي ما خلتنيش اشرب، بس انا بقيت عايزة اشرب ورجعت اشرب تاني. انا بقى بالنسبة لي ربنا زي الاب والام، فهو هينتقم يعني. حد كنت بحبه قوي وكنت واثقة فيه قوي، وفجأة لقيته شخص تاني خالص، مش هو ده اللي انا اعرفه. حاجة وجعتني قوي يعني، وفجأة بقيت حاسة ان زي ما يكون هارت اتاك. وبعديها during the therapy بقيت بحس اكتر بقلبي. كنت الاول بحس بدماغي لغاية لما ابتديت احس بكل حاجة بقلبي، وكأن الاورجن ده ما كنتش حاسة بيه قبل كده. الحاجات وانا صغيرة، مامتي، الحاجات دي كلها، الوجع اللي انا كنت المفروض احسه بس ما كنتش سامحة لنفسي احسه. ما انا لو زعلت هبقى ضعيفة ومش هينفع. فخدت وقت ان انا ازعل شوية. حسيت ان انا ممكن اقرا شوية في التصوف، وبقيت بحب الموضوع ده قوي يعني، لانه علمني ان ربنا حب غير مشروط، ما هواش اب ولا ام، وما هواش مستنيني عشان يعاقبني، ولا هو مستنيني عشان ابقى قريبة منه. هو عزيز، فانا لو عايزة اقعد معاه انا اللي كسبانة. ليه مش مصدقة ان ربنا غفور رحيم؟ يعني انا لو انا اعرف حد واحنا صحاب ومن زمان، خلاص انا عارفة ان كلمته سيف على القلب. هو قال خلاص، فهو قابلني زي ما انا، هو مش هيسيبني. نفق حيطان ضيقة بتتبك على شرايين قلبي انحبس، يضخ دم براح كأنه أول مرة ياخد نفس.
part of الإدمان الخوف، ده الروت أصلا. ابتديت رحلة التعافي بتاعتي من المخدرات. حط نفسي أولوية، ما بعملش حاجة غصب عني. لما بقيت ما بتخانقش معايا ابتديت أشوفها هي أصلا عاملة ازاي في الحياة، فلقيتها فعلا طيبة. ايه ده جدع. ما بقيتش محتاجة الناس تقول لي انتي كذا، لان انا شايفاها انا كذا فعلا، فبقيت حباها فعلا. بحاول ان انا اريبروجرام دماغي او السلف ناريشن اللي انا بتكلم فيه مع نفسي. حاجة اتعلمتها برضو في الثيرابي ان انا افهم يعني ايه حدود، وان انا عايزة ايه. يعني هل انا عايزة اعمل كده بجد؟ اول لما احس ان في حاجة من جوايا، ان قلبي وجعني او متضايق، لازم اسمعني، لان الديفولت بتاعي عيب، ما يصحش نعمل كذا. ومش كل حاجة عيب على فكرة. الاول كنت عايزه اصلي عشان خوف، دلوقتي انا عايزه اصلي عشان بحبه. انا عايزاه معايا، عايزاه يعرف انا بحبه قد ايه. حبه غير مشروط، هو given، هو حاجه موجوده كده كده. يعني عايزاها او مش عايزاها هي موجوده. عندي واسطه ربنا، هبقى عايزه واسطه من حد تاني؟ هو الديفينيشن او هو معنى العدل والحب والكير والحكمه بطريقه مرعبه. يعني ممكن يكون في مواقف كتير عديت بيها في حياتي تبقى وحشة، بس هي اللي خلتني أنا النهاردة. زي ما في كذا حاجة، الشجر مثلا والزرع بتاعه يتقطع عشان يكبر، شعر البني آدم عشان يطول لازم نقص الطراطيف بتاعته. فأي ألم أنا حسيته أو الإنسان بيحسه هو بيحصل لسبب عشان يخليني أكبر. البيبي لما بيتولد وبيبقى كيوت كده، هو ده أنا، وكبرت أنا كفاية، I'm enough. شجرة اتقطعت فروعها، العود ما كانش أصلا حي، تطرح ترتفع يطول ورقها تضيع. قابلني على حالي بكسرتي، حب غير مشروط، يجري العباد على وسطك وانت وسطتي.